السلام عليكم خاوتي. Différence كبيرة، شو التفاح تاع الخارج كيفاش تعيشه، شو التفاح تاع الجزائر كيفاش جاي، différence كبيرة خويا العزيز. Eh ben روح نعطيك la différence بين التفاح تاع الخارج والتفاح تاع الجزائر في هاد ال live. الله اكبر كبير، الحمد لله كافي، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمدا رسول الله. خويا العزيز، التفاح تاع الجزائر شوف كيفاش يجي، هذا يجي glacé شباب كذا منا علاه. هيا تشوف خويا محفوظ دقيقة zoomي. شفتو بلي التفاح شغل حاجة bio طبيعية 600%. شوف تفاح تاع importation. هاك شوف خويا العزيز، هاك شوف يديروا له مادة التلميع، مادة يتلمع يولي هكذا. يا تحيا الجزائر للصبح، الجزائر وحدها قارة ماشي دولة، الجزائر قارة، تحيا الجزائر للصبح. وكما قالوا هذاك.